السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي فونكسيون. ولكن قبل بعدا بغيت نعطيكم واحد الحاجه كنت ما وريتهمش لكم في الفيديوهات اللي قبل، وهما واحد لي غاديكم عطيتكم غير جوج. عطيتهم لكم في واحد ليكزامبل، عطيت الفانيل والاليل، وريتكم كيفاش كيكون الفانيل وكيفاش الاليل. بقاو لينا واحد جوج هما الفينيل والبنزين. الفينيل ها هو الشكل ديالو والبنزين ها هو. المهم دابا غير باش نوضحها عليكم، دابا ندوزو لي فونكسيون اللي عندنا. Les fonctions est toujours portée par la fonction principale suivant sa nature. Elle sera désignée par un préfixe ou suffixe. هادوك les fonctions اللي كيكونوا عندنا اما كتكون préfixe اما كتكون suffixe. كما قلت لكم فاش كنبغيو نديرو النومنكلاتور ديال شي موليكول كنتبعوا هاد القاعده هادي. préfixe la chaîne carbone principale ou les terminaisons ديالها باش زعما واش فيها غير double liaison ولا simple liaison triple liaison، وهذا suffixe. هاد البريفيكس كيكون في البدايه كيبدا به، والسيفيكس هو اللي كيكون في الاخر. هاد البريفيكس هي الفونكسيون سكوندير والسيفيكس فونكسيون برينسيبال. عندنا دي فونكسيون توجور ديزيني بار ان بريفيكس. واحد لي فونكسيون ديما كيكونوا في البريفيكس كيكونوا في البدايه، بحال الالوجين. الالوجين كيكون اما فلور او لا كلور او لا بروم او لا يود. هذاك الالوجين كنت ديجا عطيتكم فيه واحد ليكزامبل، ولكن حيتاش ما كنتش شارحه لكم لي فونكسيون ما تعمقتش فيه باش قلت لكم كيفاش داك البروم شنو هو. ها هو ليكزامبل اللي كنت عطيتكم. هذا هو ليكزامبل. درنا 3 برومو، درنا النومنكلاتور ديال هاد الموليكول. هذا 3 هي الرقم ديال الكربون اللي جا فيه هاد البرومو، وهنا عند 3 برومو. ها هي جوج ميثيل، جوج ها هو الميثيل جا في الكربون رقم جوج. عندنا بنتان. بنتان علاش؟ حيت 5 ديال الكربون وان، حيت كاين عندنا غير لي سامبل ليزون. هاد الفونكسيون ديال لالوجين كتكون عباره على سي او اكس. هذيك او كتكون عندنا او فيها دوبل ليزون دوزو، وهذاك اكس اما كيكون عندنا فلور او لا كلور او لا بروم او لا يود. غادي نشوفوا دابا لي فونكسيون اللي عندنا. هاد الطابلو ديال لي فونكسيون خاصو يتحفظ حيت هو اللي غادي يمكن لينا نخرجوا اش من فونكسيون عندنا. مثلا في داك الموليكول اللي عندنا كيكون عندنا عطينا واحد الموليكول فيه او وفيه او اش. شنو هو شنو هذاك الموليكول؟ شنو هو الفونكسيون ديالو؟ اسيد كاربوكسيليك. هاد الاسيد كاربوكسيليك الا كان بريفيكس كنقولوا ليه كاربوكسي وكنكملوا السميه، اما الا كان سوفيكس اسيدويك. ولكن في هاد لوكا اللي حنايا زعما في هاد النيفو اللي حنا فيه دابا ديما غادي يكون سوفيكس، ديما غادي يبقى هذاك فونكسيون برينسيبال. باش كنعرفوا واش فونكسيون برينسيبال او لا فونكسيون سكوندير، زعما واش بريفيكس ولا سوفيكس. الجدول هذا غادي تحفظوه بالترتيب. هذاك اللي غادي يجي الفوق هو الفونكسيون برينسيبال، واللي غادي يجي لتحت هو الفونكسيون سكوندير. مثلا تحط لنا واحد الموليكول فيها لاسيد والاستر، فين هي فيهم اللي غادي تكون برينسيبال وفين هي اللي غادي تكون سوفيكس. زعما فين هي تكون سوفيكس وفين هي لي بريفيكس. غادي يكون الاسيد هو السوفيكس والاستر هو البريفيكس. مثلا عاوتاني عندنا الاميد والالكول، فين هي البرينسيبال؟ البرينسيبال هي اللي الفوق الاميد، والسكوندير هي الالكول. بحال هكا. الاسيد قلنا كيكون فيه 2 او اش. الاستر كتكون عندنا هاد ار هي زعما الكربون اللي ملتصق في لاشين برينسيبال، لاشين كربوني برينسيبال، وهاد او ار. هاد ار بريم زعما شي حاجه اخرى. لالوجين كيكون عندنا او اكس. هاد اكس هما اللي قلت، هاد لالوجين هو اللي قلت لكم اما كيكون كلور او لا فلور او لا بروم. الاميد كتكون فيه او ان اش او ان اش 2. وكاين عندنا النيتريل. النيتريل كتكون عندنا سي 3 ليزون ان، والالدييد هو اللي كتكون فيه او اش، والسيتون هو او ار بريم. زعما شي حاجه اخرى هذيك ار بريم، كربون اخر.
ولكن ماشي كربون ما ملتصقش في ديك لاشين كربوني برينسيبال، كربون مسيباري على لاصق في داك او. والالكول هو اللي كتكون فيه او اش، والامين هو اللي كتكون فيه ان اش 2. الامين مثلا الا كان سوفيكس كنقولوا ليه امين، ولا كان بريفيكس امينو. امينو ملي غيكون عندنا في البدي ديال التسميه، وامين ملي غيكون عندنا في الاخر ديال التسميه. راه حتى التسميه كيكون بحال هكا، الا كان بريفيكس كيتكتب في البدايه، ولا كان سوفيكس كيتكتب في الاخر. بحال مثلا هنا عاوتاني الالديد، الا كان بريفيكس تكون اوكسو، ولا كان سوفيكس ال. سيتون في البريفيكس اوكسو تا هو، و سوفيكس اون. الالكول هيدروكسي في البريفيكس في البدايه كيتكتب، ولا كان سوفيكس كنكتبو اول. غادي ناخذ واحد ليكزامبل باش تزيد توضح الفكره. عندنا هاد ليكزامبل هذا، هاد ليكزامبل اللي عندنا هنا شنو فيه او اش و ان اش 2. شنو هي هاد او اش؟ او اش قلنا اللي فيها او اش هي الالكول، يعني هذا الكول. ها هي الكول، الكول فيها او اش. ان اش 2 فينا اللي عندنا ان اش 2 هو الامين. هاي يعني هذا امين. باش غادي نعرفوا فينا هي اللي فيهم فونكسيون برينسيبال وفينا هي اللي فونكسيون سكوندير. الفونكسيون برينسيبال عندنا هي الالكول، يعني هي او اش. باش عرفناها حيت هي اللي جات فوق من الامين. هاي هو الطابلو اللي عندنا، الكول كاينه فوق من امين، هذيك اللي الفوق هي الفونكسيون برينسيبال، يعني الالكول هي فونكسيون برينسيبال، هي اللي غادي تكون قلنا في الاخر، في الاخر ديال التسميه. حيت التسميه كتكون عندنا البريفيكس لاشين كربوني برينسيبال، لانساتوراسيون والسيفيكس. غادي يعني قال لنا او اش هي فونكسيون برينسيبال. غادي نبداو الترقيم من اليسار لليمين. الالكول غادي ياخذ رقم 2، والان اش 2 الامين غادي ياخذ رقم 4. عندنا لاشين كربوني برينسيبال فيها 5 ديال الكربون، يعني بنتان. علاش بنتان؟ حيت فيها غير لي سامبل ليزون. فاش غادي نديرو التسميه؟ غادي نبداو قلنا فينا هو الفونكسيون برينسيبال هي الالكول، والفونكسيون سكوندير هي الامين. في الكتابه كنبداو بداك البريفيكس هو الاول، يعني باش غنبداو غنكتبو امين هي الاولى. هي جات فونكسيون سكوندير، يعني شنو؟ امينو. ملي كيكون عندنا فونكسيون سكوندير امينو، وملي كيكون برينسيبال كتكون امين. هنا عندنا الامين جا عندنا فونكسيون سكوندير يعني بريفيكس. غادي نكتبو 4 امينو. نزيد واحد نزيدو مثلا اللي كان عندنا صا شي غاديكو، ناخدوه في رقم 3. شنو هو هذاك رقم 3؟ ميثيل. 3 ميثيل. شحال قلنا لاشين كربوني فيها من كربون؟ فيها 5، يعني 5 بنتان. وبقات لينا اول ديال الكول فونكسيون برينسيبال. غادي نديرو اول. علاش؟ حيتاش راه فونكسيون برينسيبال. قلنا الالكول ملي كيكون فونكسيون برينسيبال كنسميوه اول، وغنكتبو البوزيسيون اللي جا فيها الكربون، جا في رقم 2، يعني 2 اول. دابا غادي نشوفوا واحد لي زيكزامبل اخرين. عندنا ديال لاسيد كاربوكسيليك. هنا لاسيد كاربوكسيليك باش غادي نعرفوا، باش عرفنا اسيد كاربوكسيليك حيت فيه او اش. هاي هذاك اسيد كاربوكسيليك. كيفاش درنا ليه التسميه ديالو؟ ديما ديك لا فونكسيون برينسيبال كنعطيوها اصغر رقم، يعني غادي نديرو الترتيب ديالهم من اليمين لليسار. هذا كربون، ها الكربون رقم 1 2 3 4. هذا اسيد كاربوكسيليك.
لاسيد كاربوكسيليك راه فونكسيون برينسيبال، حيت ما كاينش شي حاجه فوق منه. وعندنا 4 ديال الكربون، يعني بوتان، اسيد بوتانويك، كنسميوها اسيد بوتانويك. بوتان كتكتب الوسط، وهذيك اسيد ويك في البدايه وفي الاخر. عندنا واحد الحاله اللي كاين قليل فاش كتشوفوها، ما كنظنش يحطوها لكم. ملي كيكون عندنا هذاك الكربون اللي ملتصق بديك لاسيد كاربوكسيليك، ما كينتميش لينا لديك لاشين برينسيبال، لاشين كربوني برينسيبال. قرب لكم باش تشوفوا. هذا بحال هاد الحاله هنايا، فينا هو لاسيد كاربوكسيليك، هو هذا فيه ديجا الكربون، يعني ديك الكربون ما محسوباش مع ديك السيكل اللي عندنا فيه لا كربون برينسيبال. هنا فاش غادي نديرو التسميه اسيد، غادي تولي سميتو اسيد كاربوكسيليك. يمكن كنكتبوا اسيد كاربوكسيليك ملي كيكون داك الكربون اللي عندنا اللي مرتبط لينا بديك او اش او 2 اش، يعني راه ماشي ما داخلش لنا في ديك لاشين كربوني برينسيبال، راه مسيباري عليها. اسيد 3 ميثيل سيكلوهكسان 1 كاربوكسيليك. اسيد كاربوكسيليك هي لا فونكسيون 3 ميثيل، ها هو ميثيل عندنا هنا جا في بوزيسيون رقم 3. سيكلوهكسان، علاش درنا سيكلوهكسان؟ حيت عندنا واحد السيكل هكسان، حيت فيه 6 ديال الذرات ديال الكربون، 1 كاربوكسيليك. هاد واحد هي البوزيسيون ديال الكربون اللي مرتبط به داك لاسيد كاربوكسيليك. هنا علاش ما درناش الترقيم ديالو؟ هنا درناه حيت هنا جا في الطرف وكاين غير بوحدو، راه فونكسيون برينسيبال. اما هذا راه ما مرتبطش لينا، الكربون ديالو ما مرتبطش لينا بديك لاشين برينسيبال، عنده كربون بوحديتو، داكشي علاش درنا ليه الترقيم ديالو فينا كربون ملتصق. دابا غادي نشوفوا ليستر. هذاك ليستر باش كنعرفوه قلنا سي او او ار. فينا هي هنايا هذيك ار زعما راه شي حاجه اخرى، كربونات اخرين ولكن ما ملتصقينش لينا بديك لاشين برينسيبال. ها هو لاشين برينسيبال فينا هي هذه، فيها ثلاثه يعني بروبان. هنا كتبنا بروبان حيتاش عندنا غير لي سامبل ليزون. وملي كيكون داك الاستر بوحديتو فونكسيون برينسيبال، يعني راه سميتو وات دو ار. وات دو ار، هذيك ار ما غنكتبوش ار، غنكتبوا هذيك الفونكسيون. لا زعما هذيك ديك ار شنو عندنا فيها؟ فحال هنا عندنا في ديك ار عندنا 3 ديال الكربون اللي مرتبطين لينا بديك الذره ديال الاكسجين، يعني ديك ليش يعني راها ايثيل. ما غاديش نديرو 2 ايثيل حيت عندنا ديجا واحد هنا، يعني بروبان وات ديتيل. بروبان وات ديتيل هكا غادي نديرو، هادي هي الفونكسيون ديالها. دابا غادي نشوفو مثال في الالديين. الالديين عاوتاني عندنا باش قلنا كنعرفوه هو او اش. او اش هنا عندنا هذه هي لاشين برينسيبال فيها 4، يعني بوتان كاين عندنا غير لي سامبل ليزون، راه بوتان غتكون ا ان. وكاين عندنا او اش. الالديين ملي كيكون فونكسيون برينسيبال كيكون كنسميوه ال، كنديروا ليه التسميه ديال ال. وفينا هو هنايا هو هذا او اش. دابا غادي نشوفوا ليكزامبل الاخر ديال السيتون. السيتون عندنا هنا عندنا لا ميم اكزامبل، عطيتكم نفس ليكزامبل ولكن واحد فيه غير لي سامبل ليزون، واحد فيه لي دوبل ليزون. السيتون باش كنعرفوه فيه دوبل او، ها هي شكون فيه هادي. عندنا هاد لاشين برينسيبال فيها 5 ديال الكربون، يعني بنتان. غادي نكتبو بنتان ونديرو تريدينيون، جوج تريدينيون اون. هاد اون ديال السيتون، فونكسيون ديال السيتون ملي كيكون ملي كيكون فونكسيون برينسيبال. هنا عندنا او، ها هي جات عندنا في الكربون رقم جوج. ليكزامبل الاخر عندنا واحد الدوبل ليزون في البوزيسيون رقم 4، 1 2 3 4 5، يعني راه حتى هما بنتان ولكن ما نكتبوش بنتان، غنكتبو بنت 4 ان. علاش؟ حيت عندنا واحد الدوبل ليزون في بوزيسيون 4 وجوج البوزيسيون ديال داك السيتون فين كاين. وهذا الالكول. الالكول باش معروف ب او اش.
هاد الالكول هو اللي كتكون فيه او اش، والالكول ملي كيكون فونكسيون برينسيبال كنسميوه اول. هنا عندنا لا شين برينسيبال هي هادي. نشوفوا شحال فيها واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة يعني هيكسان حيت عندنا غير لا سامبليزون. هذاك او اش جا عندنا في الكربون رقم جوج، يعني هيكسان تريدينيون جوج اول. غنسالي لا فيديو ديالنا هنايا، وكنتمنى تكونوا فهمتوا. الا كان شي اشكال ولا شي حاجه ما واضحاش خليوها لي في كومونتير، وشكرا بزاف مره اخرى على لي كومونتير ديالكم. بسلامه.